دلوقتي بصوا اللعبة ده هي اما نشوف مين اللي جعان. ماشي انا اختارك يا بين. انت يا روز بتاكلي ايه؟ خضار بتحبيه؟ ماشي سمك بتحبيه؟ ماشي ولا ناس مطرح فين؟ لا بقى عشان تاكلهم. تاكلهم لازم تقطع. قطع بالسكينة على ايديا وانت مجنون. اما نشوف يا عطر نجاخ نشوف لعبة تانية بقى. لا جربها حتى تاني ممكن تعين مين؟ لا حتى ما كده هو أكله. طيب ما هو بيحب السمك بيحب السمك على العصير بيحب السمك على العصير ازاي؟ تروح حاجة بحاجة يا هادي. السمك بالعصير السمك بالعصير يا ولاد. انت فرمت السمك ازاي؟ مش عارف هو السمك بتفرم. يلا اكلها بقى السمك. يلا هتفرم دي كمان. ايه اللي بتهدر دي؟ مش تحط عليها شوية ملح ولا حاجة؟ ده هتحط على ايه؟ بتحط على الطبق فاضي؟ بتحب دي؟ ايه ده؟ لو انت بتحب اللحمة؟ استنى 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 حط عليها ملح الأول. حط عليها ملح كتير. ادوها لها كده شوفها هتاكله ولا لأ؟ وفلفل أسمر كمان؟ ادوها لها كده شوفها هتاكله ولا لأ؟ هتقطعه؟ ايوه انا هقطع اللحم دي. ده اسمه هوت دوج. هوت دوج صح. هوت دوج كمان لازم يتقطع. حط عليه شوية ملح يلا وفلفل اسمر. حطهم بقى في البتاع الخلاط. كنت تطبخهم شويه. خلاط يا بابا. لا لا كنت تطبخهم. تمام كنت عايزك تطبخهم. كنت عاوز بيض. بيض
القطة هتاكل بيضة. انت هتسلق؟ طب انت هتسلق البيضة؟ اه. ايه ده؟ ايه ده؟ هي القطة كانت اللحمة ازاي؟ بتعيب. ايه ده؟ ايه ده؟ انت بتحط بتاع البيضة؟ طب هي ازاي بتاكل؟ هموت من الضيق. طب هي ازاي بتاكل؟ ازاي اللحمة دي بتاكل بيضة؟ هي شكلها تاكل كل حاجة كده. دي؟ تاكل خضروات؟ مش هتاكلي. مش هتاكلي. مش هتاكلي. مش هتاكلي. مش هتاكلي برضه. طب أكلها بقى طيب. أيوة دي بطاطس، هي تاكلها بطاطس؟ تاكلها لحمة؟ عشان ايه ده؟ يا كل ده؟